Bonjour، واش راكم؟ انا الحمد لله. روح. الناس اللي تبعت لي حاجة ولا ميرسي، خفتوا عليا، على بالي. دوك نفهمكم. الناس اللي تقولي ماشي قالك طبيب ما تعوميش وحيده، ما تريسكيش وحيده هكذا، دوك نفهمكم. هو كي قال لي ما تروحيش للبحر وقلت له ما نعومش، قال لي لا لا، ماشي ال problème العومان، سخانه ما تريحيش. قلت له parasol، قال لي ما تريحيش سخانه، عندك le droit تريحي فوق الخمسة ستة الفوق. علاش؟ على جال السخانة ماشي على جال العومان. ما كاين عومان، لحمي ماهوش يوجع فيا الحمد لله، لحمي تمتمبرة. تكا تكا وشوف. حاجة واحدة اخرى، لو كان جا العومان لي interdit، سما ما مدوش interdit، parce que déjà الماء بارد، سما لازم لي البرودة وما لازمنيش سخانه. هذه هي. اليوم نض الصباح profitيت عمت في la piscine قبل ما تطرطق هذيك السخانه، وراني هاني شغل في الغابه، ماشي زعما سخانه ولا، و la piscine باردة la glace déjà باش دخلتها بالسيف.